السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غنوجد معكم الفول مع الرز، كيجي لذيذ الصراحة، وصفه غزاله. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم اشتركوا في القناة، جزاكم الله خير. اول حاجة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. خديت جميلة درت فيها واحد شوية الزيت، هكا شي 4 المعالق ديال الزيت، وغادي نحطها على البوطه هكا. وغناخذ واحد البصله صغيرة، شي جوج صوصه ديال الثومه دروسه هكا ديال الثومه مهروسين هكا مقطعين رقاق. انا درت غير شوية وانتم تقدروا تضاعفوا المقادير. صافي وخليتهم كيتشحروا مزيان، كنبقى نقلب فيهم حتى كيتشحروا مزيان كما كتشوفوا البنات. هو الفيديو موضح. هاد الاكلة هادي راها زوينة، هاد الروز مع الفول كيديروه المصريين الصراحة، وجربتو اكله راها زوينة. خديت هنا شوية القزبر حبوب وسكينجبير والبزار وشوية الملح على حسب الذوق، ورقة سيدنا موسى، واحد الطريف ديال العود ديال الخنجلان، عويط قرفه، جوج حبات الهيل وجوج حبات القرنفل هكايا. صافي وكناخذ الفول هكايا، غسلته وقشرته وحيدت ليه القشرة، وكنحطو على ديك البصله وكنخليهم كيتشحروا شوية كما كتشوفوا هكايا. وغادي نخليه يتشحر. كنكون انا اللي حاطه الروز مغسول ونقعته، خليته منقع في الماء واحد شوية شي 10 دقائق، وغسلته صفيته. ها هو غنضيفو على هذاك الفول مع البصله وغنخليه يتشحر هكا واحد شوية. كنقليه، كنبقى نقلب فيه في داك الزيت. وهذا البنات نتمنى يعجبكم الفيديو. وغنضيف عليه هذيك العطريه، الصراحة ريحه العطريه كتجي فيه زوينة، وبحال اللي كيدير كنور يديرو. صافي وغنخليه هكايا حتى كيتقلى مزيان. صافي وغنجيب الماء اللي يكون شوية الماء دافي ولا غليان من الغلايه، غنضيف انايا عليه هذاك الكاس، غنضيف عليه الماء، غنضيف 2 كيسان ونص ديال الماء. صافي وغنر حتى كتشوف، المهم غتشوفوا الروز تغطى بالماء، تغطى هذاك الروز بالماء. صافي وغنخليه هكا، نغطي عليه وغنخليه يطيب على بوطه تكون يعني العافية مجهده شوية، مجهده هكا حتى كي يبدا كيطيب، كيبدا ينشف من الماء كما كتشوفوا. ملي كيبدا داك الروز كينشف من الماء كيوصل لهاد المرحلة هادي، كنقاس عليه البوطه وكنخليه، كنقص البوطه مزيان وكنخليه حتى كيطيب، كيجي بحال مبخر، كيجي ناشف وكيطيب، وبنفس الوقت كيجي هكا ماشي معجن ما والو، شتي كيجي مفرز كل حبه على اختها. والفول تا هو راه طاب، وها هو الشكل النهائي ديال الوصفة ديالنا اليوم. شتي الصراحة جات غزاله. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، الا عجبكم دعمونا، جزاكم الله خير. بارطاجيو الوصفة مع الاهل والاصدقاء. وهو هذا الفيديو ان شاء الله الى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والسلام عليكم.